Bonjour, dans cette vidéo, on va voir la correction de l'examen national 2014. Alors, je commence par le premier exercice qui concerne l'algèbre linéaire. Donc, هنا عطاوني واحد la matrice A de taille 2 x 2 وطلبوا مني نحسب les valeurs propres lambda 1 et lambda 2 avec lambda 1 inférieur à lambda 2. يعني غنلقى جوج نتاع les valeurs propres، الصغيره فيهم نسميها lambda 1 والكبيره غنسميها lambda 2. دونك ديجا هنايا قبل ما نبدا نقلب على لي فالور بروبر كيخصني نجبد لو بولينوم كاركتيرستيك. لو بولينوم كاركتيرستيك العلاقه ديالو هي هذه بي دو لامدا هو ديتيرمينون دو ا موان لامدا فوا ليدونتيتي. ا موان لامدا فوا ليدونتيتي يعني كناخذ ا وكنقسم من الدياغونال ديالها لامدا، يعني هنا عندي 7 ناقص لامدا، هنا 1 ناقص لامدا، وهذه غتبقى 2 وهذه غتبقى ناقص 4. اي جو كالكول لو ديتيرمينون. Une matrice de taille 2 x 2, le déterminant ديالها هو a fois d ناقص b fois c. Donc الديتيرمينون ديال هذه غيكون هو 7 ناقص لامدا مضروب في 1 ناقص لامدا ناقص 4 مضروبه في 2. دونك هنا غنشر غتعطيني 7 ناقص 7 فوا لامدا ناقص لامدا زائد لامدا او كاري، هاد الناقص مع الناقص هي زائد 4 في 2 اللي هي 8. اي جو كالكول دونك لو بولينوم كاركتيرستيك غيكون عندي هو لامدا او كاري ناقص 8 لامدا زائد 15. من بعد عاد نجبد لي فالور بروبر. لي فالور بروبر هما لي بوين اللي كينعدم فيهم لو بولينوم كاركتيرستيك. دونك هنا لو ديسكريمينون حسبته هو بي او كاري موان 4 فوا ا سي اللي هو 4. Après je calcule les racines. لامدا 1 هو ناقص ب ناقص جذر دلتا على 2 ا، وهذا ناقص ب زائد جذر دلتا على 2 ا. ب هنا عندي هي ناقص 8، دونك ناقص ب غتكون هي 8. دونك 8 ناقص 2 هي 6، 6 على 2 هي 3، وهنا 8 زائد 2 هي 10، 10 على 2 هي 5. الوغ هنا عندي جوج تاع لي فالور بروبر اللي هما 3 و 5. الصغيره فيهم غنسميها لامدا 1 هي 3، والكبيره غنسميها لامدا 2 هي 5. من بعد طلبوا مني ديتيرميني لا باز اللي مكونه من لي فيكتور بروبر. لي فيكتور بروبر هنا عندي هما u1 u2. افيك u1 عطاوني فيه واحد ليليمون كيبدا ب 1، وهذا لو بوين هو اللي خصني نقلب عليه، و u2 عطاوني هنايا ليليمون الثاني هو 1، دونك لو بروميير اليمون خصني نقلب عليه. الوغ انا جيت هنا سميت u1 هو 1x و u2 هو y1، خصني نقلب على هاد الاكس وخصني نقلب على هاد الاي. الوغ سا في دير كوا u1 est vecteur propre associé à la valeur propre lambda 1. u1 vecteur propre associé à lambda 1 الا كان عندي a fois u1 égale lambda 1 fois u1. دونك هنا غيبقى لي غير التعويض. a هي هاد لا ماتريس 7 2 - 4 1. u1 هو 1x، دونك كتبته هو 1x ايغال لامدا 1 هي 3 فوا u1 اللي هو 1x. من بعد غيبقى لي غير نحسب a fois u1 غنحسبها، c'est-à-dire je trace les lignes de la première matrice, les colonnes de la deuxième matrice. دونك هاد ليليمون غيكون هو الاول في الاول زائد الثاني في الثاني، هي 7 مضروبه في 1 زائد 2 مضروبه في x هي 7 زائد 2x، والثاني هو ناقص 4 مضروب في 1 زائد 1 مضروب في x هي ناقص 4 زائد x تساوي. دونك هنايا 3 الا بغيت نضربها في هاد لا ماتريس هي 3 مضروبه في 1 اللي هي 3 و3 مضروبه في x اللي هي 3x. دونك الاول كيساوي الاول والثاني كيساوي الثاني. الوغ هذا سي ان سيستيم ديكواسيون فيه جوج نتاع لي زيكواسيون فيه غير انكوني وحده. دونك يسوفي نحل غير وحده من هاد لي زيكواسيون والاخرى غير خصها تفيريفي ليا هذاك ليليمون اللي لقيت. دونك انا غنشوف اسهل ايكواسيون نحل بها هي هاد الاولى. دونك نجبد x من هاد ليكواسيون الاولى سي 2x égale à -4. alors x égale à -2 باش يكون هاد السيستيم لا سوليوشن ديالو هي x égale à -2. هاد -2 كيخصها تفيريفي ليا لا دوزيام ايكواسيون. دونك نشوف واش كتفيريفيها ولا لا. نعوض هنايا x في لا دوزيام ايكواسيون ب -2 غتعطيني -4 -2 هي -6 égale 3 fois -2 اللي هي -6. دونك -2 فيريفي لا دوزيام ايكواسيون. alors هنا x لقيته هو -2، دونك u1 هو 1 -2. بنفس الطريقه غادي نمشي نحسب u2. دونك u2 عطاوني ليليمون الثاني هو 1 والاول سميتو انا هو y. ça veut dire quoi u2 vecteur propre associé à la valeur propre lambda 2 الا كان عندي a fois u2 égale lambda 2 fois u2. a هي هذه، u2 هي y1 égal lambda 2 هي 5 و u2 هي y1. دونك بنفس الطريقه جو كالكول ليليمون الاول هنا عطاني هو 7 فوا y بلس 2 فوا 1، والثاني ناقص 4 فوا y بلس 1 فوا 1 égal 5y5. دونك الاول كيساوي الاول والثاني كيساوي الثاني. alors 7y plus 2 égale 5y et -4 fois y plus 1 égale à 5.
بنفس الطريقه هنا عندي ان سيستيم فيه جوج نتاع لي زيكواسيون مي فيه انكوني وحده. دونك نجبد انا هذاك الانكوني غير من اون سول ايكواسيون ونشوف واش كتفيريفي ليا لا دوزيام ايكواسيون. دونك انا نختار اسهل ايكواسيون في هاد الجوج هي هاد الثانيه، لحقاش عندي اليمون واحد اللي فيه ايغريك، ماشي بحال هاد الاولى عندي هنايا 7 ايغريك وعندي هنا 5 ايغريك. دونك هنايا نجبد ايغريك من هاد الثانيه هادي غتعطيني ايغريك ايغال ا موان 1. هاد الواحد نرجعو لها الجهه، يعني غتعطيني ناقص 4 ايغريك ايغال ا 4. دونك ايغريك ايغال موان 1 ونشوف واش كتفيريفي ليكواسيون الاولى ولا لا. الا كانت كتفيريفي ليكواسيون الاولى هاد موان 1 دونك سي اون سوليوشن، ما كانتش كتفيريفي دونك سي با اون سوليوشن. الوغ نعوض هاد الايغريك هادي اللي في ليكواسيون الاولى نعوضها بناقص 1، غتعطيني 7 مضروبه في ناقص 1 زائد 2 اللي هي ناقص 7 زائد 2 اللي هي ناقص 5 تساوي 5 في ناقص 1 اللي هي ناقص 5. دونك موان 1 il vérifie la première équation. Alors effectivement y égale à moins 1. Alors U2 غتكون هي moins 1. Après, طلبوا مني on déduire qu'il existe une matrice inversible P et une matrice diagonale D telle que A égale P fois D fois P moins 1. Donc هذه هي la première partie ديال la question ومن بعد عاد طلبوا مني calculer P moins 1. Alors هاد la question هذه ما طلبوش مني نجبد لا ماتريس P او لا نجبد لا ماتريس D او لا نبين ان A تساوي P fois D fois P moins 1. طلبوا مني نبين l'existence ديال واحد لا ماتريس انفيرسيبل بي واحد لا ماتريس دياغونال، يعني نبين انه واش il existe واحد لا ماتريس بي وواحد لا ماتريس دياغونال ولا ان اكزيست با. ما طالبينش مني نعطي شحال كتساوي بي او لا شحال كتساوي دي. الوغ هنا جو رابيل لو برينسيپ ديال لا دياغوناليزاسيون. الوغ هنا كتكون عندي واحد لابليكاسيون لينيير او لا اندومورفيزم. اندومورفيزم راه هو ابليكاسيون لينيير اللي ليسباس دو ديبار ديالها هو نفسو ليسباس داريفي. دونك هاد الاندومورفيزم نقدر نكتبوه في بزاف نتاع لي باز. الا كتبتو في واحد لا باز بي 1 غيعطيني اون ماتريس، الا كتبتو في لا باز بي 2 غيعطيني اون اوتر ماتريس، الا كتبتو في لا باز بي 3 غيعطيني اون اوتر ماتريس كي هي ديفيرونت على الاولى وديفيرونت على الثانيه. الوغ هنا سي كوا لا دياغوناليزاسيون. لا دياغوناليزاسيون هو كتكون عندي هاد الاندومورفيزم اف انا كنمشي نكتبو في لا باز كانونيك باش كتعطيني هذيك لا ماتريس ا، ولا ماتريس ا هي اللي اون جينيرال كيعطيوني في ليكزيرسيس. La diagonalisation c'est quoi? La diagonalisation هو je cherche l'existence ديال واحد la base dans laquelle هاد l'endomorphisme F est une matrice diagonale. C'est-à-dire je cherche l'existence ديال واحد la base اللي كتكون مكونه من les vecteurs propres de telle façon الا مشيت انا كتبت هاد l'endomorphisme كتبتو في هذيك la base غادي نلقاه كيساوي ليا واحد la matrice diagonale. Une matrice diagonale هي اللي الدياغونال ديالها كيكون اعداد وخارج الدياغونال دي زيرو. بحال مثلا في ليسباس R3 لا ماتريس دياغونال كتكون مكتوبه على هذا الشكل A B C في الدياغونال وخارج الدياغونال دي زيرو. في ليسباس R au carré لا ماتريس دياغونال كتكون اون ماتريس دو تاي 2 فوا 2 الدياغونال فيها اعداد هنا سميتهم A B وخارج الدياغونال دي زيرو. والعلاقه اللي كتكون ما بين هاد A و D هي A égale P fois D fois P moins 1. دونك هاد لا باز كتكون مكونه من لي فيكتور بروبر وهذيك لا ماتريس دياغونال الدياغونال ديالها كيكونوا هما لي فالور بروبر. دونك هذه هي لا دياغوناليزاسيون. الوغ لا دياغوناليزاسيون هي chercher l'existence d'une base. دونك الا كانت هذيك لا باز existe alors la matrice est diagonalisable. Donc هاد لا كيسيون طالبين مني نلقى ليكزيستونس ديال لا ماتريس بي انفيرسيبل. شنو هي لا ماتريس دو باساج؟ لا ماتريس دو باساج لي كولون ديالها كيكونوا هما لي فيكتور بروبر. دونك الا لقيت ليكزيستونس ديال la matrice de passage, ça veut dire لقيت l'existence ديال les vecteurs propres. Ça veut dire لقيت l'existence ديال la base. Et ça veut dire quoi هاد la base existe? Ça veut dire que la matrice A est diagonalisable. Donc هاد la question اش كتعني؟ كتعني est-ce que la matrice A est diagonalisable? Donc la réponse, la matrice A admet deux valeurs propres distinctes dans R au carré, alors la matrice A est diagonalisable. Comme كنت خدامه في R à la puissance 3 وطلبوا مني est-ce que A est diagonalisable, نلقى la matrice A عندها 3 valeurs propres distinctes هي مختلفين. لاندا 1 ما كتساويش لاندا 2. الوغ هنا الا بغيت نكتب لا ماتريس دو باساج هنا في لي كولون ديالها كنكتب لي فيكتور بروبر. الفيكتور الاول لقيته هو 1 موان 2 والثاني لقيته هو موان 1. ولا ماتريس دياغونال كنجي للدياغونال وكنكتب لي فالور بروبر. هنا لي فالور بروبر لقيتهم هما 3 5 وخارج الدياغونال دي زيرو. بيان سور العلاقه اللي كتكون ما بين هذيك لا ماتريس A ولا ماتريس دياغونال هي A égale P fois D fois P moins 1 او لا D égale P moins 1 fois A fois P. دونك حد هنا كتسالي لا ريبونس ديال لا بروميير بارتي. هاد العلاقه A بدلاله D او لا D بدلاله A راه سي لا ميم شوز
بارفوا كيقدروا يعطيوني وحده فيهم ويطلبوا مني منها نجبد الثانيه. سوبوزون باغ اكزومبل عطاوني ا هي بي فوا دي فوا بي موان 1 وطلبوا مني نجبد دي هي اللي نجبدها بدلاله ا و بي و بي موان 1. يعني عندي ا ايغال بي فوا دي فوا بي موان 1 ولوبجيكتيف هو نديمونطري ان دي ايغال بي موان 1 فوا ا فوا بي. هذه ما داخلاش في لا ريبونس مي سوبوزون عطاوني هاد لا كيسيون عطاوني ا ايغال بي فوا دي فوا بي موان 1 وطلبوا مني مونطري كو دي ايغال بي موان 1 فوا ا فوا بي. دونك هنا شنو كندير؟ كناخذ ا ايغال بي فوا دي فوا بي موان 1. انا هاد لا بارتي هادي بغيت تبقى ليا فيها غير دي، دونك خصني نحيد من هنا بي وخصني نحيد من هنا بي موان 1. لي ماتريس ماشي بحالهم بحال الاعداد. في الاعداد ملي كيكون عندي عدد مضروب في عدد نقدر نقسم عليه، بحال مثلا كون هنا عندي عدد ا يساوي عدد بي مضروب في عدد دي، الا بغيت دي غنكتبو هو ا مقسوم على بي. مي في الاعداد باغ كونطخ في لي ماتريس ما عنديش القسمه. في لي ماتريس ما يمكنليش ندير ماتريس مقسومه على ماتريس. الوغ كيسكو جو في باش نحيد هاد البي يسوفي نضرب هنايا في بي موان 1. الا ضربت بي في بي موان 1 هي ليدونتيتي دونك كتمشي. الوغ هاد بي باش نحيدها من هنا خصني نضرب هنايا على اليسار في بي موان 1. الا ضربت في هاد لابارتي على اليسار في بي موان 1 حتى لابارتي الاخرى خصني نضرب في اليسار على في بي موان 1. دونك هنايا ها هي هاد بي هادي ضربتها هنا في بي موان 1. الوغ حتى هاد الاخ خصني نضربها على اليسار في بي موان 1. دو ميم هاد بي موان 1 الا بغيت نحيدها شنو غادي ندير؟ غنضرب في بي لحقاش بي موان 1 فوا بي راه هي ليدونتيتي كتمشي. دونك هاد بي موان 1 باش نحيدها غنضرب هنا في اليمين في بي. الوغ اوتوماتيكمون حتى في لوطخ كوتي خصني نضرب في اليمين في بي. دونك هنا الا ضربت في بي حتى هنا غنضرب في بي. بي موان 1 فوا بي هي ليدونتيتي، بي موان 1 فوا بي هي ليدونتيتي. دونك هنا غتبقى لي غير دي. الا بقات لي هنا غير دي دونك دي ايغال بي موان 1 فوا ا فوا بي. الوغ كو سوا عطاوكم ا وطلبوا منكم جبدوا دي او لا عطاوكم دي وطلبوا منكم جبدوا ا راه بنفس الطريقه. ابري في لا كيسيون طلبوا مني كالكولي بي موان 1. دونك هنا لا بروميير بارتي ديال هاد لا كيسيون هادي راه كتسالي غير هنايا. غنكتب لا ماتريس ا ادمي دو فالور بروبر ديستينكت دون ار او كاري. دونك لا ماتريس ا اي دياغوناليزابل. ولا بغيتو تزيدوا هاد بي اي دي اون ا بي ايغال في لي كولون كنحط لا ماتريس دو باساج ولا ماتريس دياغونال هي 3 5. من بعد طلبوا مني نحسب بي موان 1. الوغ بور كالكولي لانفيرس دون ماتريس عندي 3 ميثود. لا ميثود دو ديفينيسيون، لا ميثود دو غوس اي لا ميثود دو ديتيرمينون. تقدروا تختاروا اي ميثود كتجيكم بلو فاسيل. دونك بور موا لا ميثود لا بلو فاسيل بور كالكولي لانفيرس دون ماتريس دو تاي 2 fois 2 هي لا ميثود دو ديتيرمينون. دونك لا ميثود دو ديتيرمينون ان رابيل عندي ا سي اون ماتريس دو تاي 2 fois 2 ا بي سي دي. ا موان 1 كيكون هو واحد على ديتيرمينون دو ا. ديتيرمينون دو ا هو ا فوا دي ناقص بي فوا سي مضروبه في اون ماتريس دو تاي 2 fois 2. هذيك لا ماتريس دو تاي 2 fois 2 كناخذ لا ماتريس ا هذا الدياغونال ديالها كنقلبهم. انا هنا عندي ا وهنا عندي دي غنقلبهم غتولي لي هنا دي وهنا الا. والدياغونال لونتي دياغونال هنا عندي بي وهنا عندي سي غنخليهم في بلاصتهم ونضربهم في ناقص 1 غتولي هنا عندي ناقص بي وهنا عندي ناقص سي. دونك هاد الطريقه غنطبقها على بي. الوغ بي موان 1 هي ان سور ديتيرمينون وهاد لا ماتريس غناخذ بي اللي في هاد لا دياغونال غنقلبهم عندي 1 1 دونك سا فا ريان شونجي واللي في لونتي دياغونال غنخليهم في بلاصتهم ونضربهم في ناقص 1. دونك هنا غتعطيني موان موان 1 اللي هي 1 وهنا موان موان 2 اللي هي 2. ديتيرمينون دو بي غنحسبوه هو 1 في 1 ناقص موان 2 فوا موان 1 هي 1 ناقص 2 هي ناقص 1. الوغ بي موان 1 غتكون هي موان 1 فوا هاد لا ماتريس اللي هي 1 1 2 1. دونك الا شديت هذاك الموان 1 وضربته في لي كوفيسيون كاملين د لا ماتريس غيعطيني هو موان 1 موان 1 موان 2 موان 1 اللي هي اكزاكتومون لانفيرس ديال لا ماتريس بي. ابري طلبوا مني كالكولي ا لا بويسونس ان. دونك هنا ما نحتاجش ندير لا ديمونستراسيون علاش ا لا بويسونس ان كتساوي بي فوا دي ا لا بويسونس ان فوا بي موان 1 لحقاش ما طالبينهاش مني. بارفوا كيطلبوا مني مونطري كو ا لا بويسونس ان ايغال بي فوا دي ا لا بويسونس ان فوا بي موان 1 تما كنحتاج ندير لا ديمونستراسيون. مي هنا ديريكتومون عطاوني كالكولي ا لا بويسونس ان. دونك انا جو سي كو ا ايغال بي فوا دي فوا بي موان 1. دونك ديريكتومون هاد العلاقه عندي في الكور ا لا بويسونس ان ايغال P fois D à la puissance n fois P moins 1. D à la puissance n ديما كناخذ غير الدياغونال ديال D وكنطلع عليها لا بويسونس. دونك انا هنا الدياغونال عندي 3 5 في D à la puissance n غتكون هي 3 à la puissance n 5 à la puissance n وخارج دياغونال دي زيرو. غيبقى لي ندير كالكول غنحسب P fois D à la puissance n هي الاولى. دونك جو تراس لي ليني ديال لا بروميير ماتريس اي لي كولون ديال لا دوزيام ماتريس. دونك هاد ليليمون غيكون هو الاول في الاول زائد الثاني في الثاني غيعطيني 3 à la puissance n.
هذا 1 فوا 0 زائد ناقص 1 فوا 5 على بويسونس n هي موان 5 على بويسونس n اكسيتيرا. دونك كنحسب بي فوا دي على بويسونس n. من بعد كناخذ هذيك بي فوا دي على بويسونس n وكنضربها في بي موان 1. هاد لا ماتريس اللي عطاتني هي اكزاكتومون a على بويسونس n. La dernière partie de l'exercice, il y a une application. عطاوني هاد لو سيستيم un plus 1 égale 7 fois un plus 2 fois vn. vn plus 1 هي moins 4 fois un plus vn. وعطاوني ان لو فيكتور xn هو لو فيكتور دي انكونو. عطاوه ليا هو un و vn. وعطاوني u0 كتساوي 1 و v0 كتساوي 1. دونك x0 هو لو كوبل u0 v0 هو 1 1. alors اول حاجه طلبوا مني اكسبريمي xn plus 1 en fonction de a et de xn. il suffit هاد لو سيستيم نكتبو sous la forme matricielle. كنجي لهاد لو سكون ممبر وكنحطو في اون ماتريس كولون. دونك هنايا un plus 1 عندي vn plus 1 غنحطو في اون ماتريس كولون ايغال لا ماتريس a كنحط فيها لي كوفيسيون ديال لي انكونو. الوغ لي انكونو انا هنا عندي هما ان و vn. لي كوفيسيون ديال ان في هاد السيستيم عندي 7 ناقص 4 غنحطهم في لا بروميير كولون. لي كوفيسيون ديال vn في هاد لو سيستيم عندي 2 وعندي الواحد غنحطهم في لا دوزيام كولون. هذه هي لا ماتريس a فوا لو فيكتور دي انكونو اللي هو un و vn. ودايوغ هاد العلاقه اولا هاد لا فورم ماتريسيال راه تقدروا تفيريفيوها غير اون فيزون هاد لو برودوي. لو كالكول ديال هاد لو برودوي غادي تخرجوا في لو ميم سيستيم. ها هو هنايا الا شديت هاد لا ماتريس a وضربتها في un vn الا حسبت الاول غيعطيني هو 7 فوا un زائد 2 فوا vn هو كيساوي un plus 1 اللي هو exactement la première équation. والثانيه moins 4 fois un plus vn égale vn plus 1 اللي هو exactement la deuxième équation. donc que ça soit كتبت لو سيستيم على هذا الشكل او لا كتبتو sous la forme matricielle راه سي la même chose. alors هنايا بينت ان هذا راه هو exactement xn plus 1 égale a. هذه هي a فوا وهذا راه هو xn. من بعد طلبوا مني ديدوير ليكسبرسيون دو un et vn en fonction de n. alors هنايا نورمالمون هاد لابليكاسيون كيتعطى فيها ثلاثه نتاع لي كيسيون. لا كيسيون الاولى هي xn plus 1 égale a fois xn. لا كيسيون الثانيه نبين ان xn égale a à la puissance n fois x0. ولا كيسيون الثالثه عاد تروفي xn. انا هنايا ديريكتومون عطاوني لا بروميير question وموراها دازو ليا directement la troisième question. donc انا normalement je suis obligée de passer par la deuxième question qui خصني نكون عارفاها. alors هنا غنكتب tout d'abord je vais montrer que xn égale a à la puissance n fois x0. je vais faire la démonstration par récurrence. pour n égale 0 غنجي لهنا ونعوض n بالزيرو غتعطيني x0 égale a à la puissance 0 fois x0. واش هاد لا بروبريتي est vrai؟ oui لحقاش a à la puissance 0 هو ليدونتيتي مضروبه في اي فيكتور اولا في اي ماتريس راه كتبقى هي لا ماتريس اولا لو فيكتور نفسه. دونك يعطيني هنا x0 égale à x0 la propriété est vraie. من بعد je suppose que xn égale a à la puissance n fois x0 et je montre que xn plus 1 égale a à la puissance n plus 1 fois x0. alors باش نبين هاد xn plus 1 هي a à la puissance n plus 1 fois x0 غير من العلاقات اللي ديجا عندي. ديجا بينت ان xn plus 1 هي a fois xn. وفي ليبوتيز دو ريكورونس عندي هاد xn شحال كتساوي؟ هاد xn راه هي a à la puissance n fois x0. غيبقى لي غير نعوض xn plus 1 هو a fois a à la puissance n fois x0. a fois a à la puissance n راه هي exactement a à la puissance n plus 1 fois x0. donc هنايا بينت انه pour tout entier n on a toujours xn égale a à la puissance n fois x0. عاد ندوز لا كيسيون اللي مطلوبه مني هي ديدوير un et vn en fonction de n. هذيك un و vn راهما exactement les coordonnées ديال لو كوبل xn. يعني هما exactement الاحداثيات نتاع هذاك لو فيكتور اللي هو xn. دونك الا طلبوا مني نجبد un و vn معنيتها طلبوا مني نجبد xn. وانا xn ديجا بينت انه كيساوي a à la puissance n fois x0. a à la puissance n راني ديجا حسبتها. x0 راه عطاو ليا في لينونسي هو 1 1. دونك غيبقى لي نحسب غير هاد لو برودوي غيعطيني هو moins 2 fois 3 à la puissance n plus 3 fois 5 à la puissance n. وهذه هي 4 في 3 à la puissance n moins 3 fois 5 à la puissance n. هذه راه كتبقى بحال هكا. هذه راه ما غاديش نكتبها ناقص 6 أس n ولا هذه 15 أس n. نو هذه كتبقى بحال هكا moins 2 fois 3 à la puissance n. وهذه سي 3 fois 5 à la puissance n. دونك الاول كيساوي الاول والثاني كيساوي الثاني. un هو ناقص 2 في 3 أس n زائد 3 في 5 أس n و vn هو 4 في 3 أس n ناقص 3 في 5 أس n.
Alors, le deuxième exercice concerne les séries numériques. Attendez la série de termes général UN avec UN ou moins 1 à la puissance n sur racine de n à la puissance alpha plus moins 1 à la puissance n avec alpha strictement supérieur à 0. La première question, donnez un équivalent simple de UN lorsque n tend vers plus l'infini. Alors هنا طالبين مني نقلب على شي سويت اللي هي ايكيفالونت الان في بلس لانفيني. انا ديما ملي نشوف عندي شي بارتي بولينوميال كاينه في لا سويت ديما كنحطها ايكيفالونت في بلس لانفيني لاكبر حد. الوغ هاد لا سويت هادي فينا هي لا بارتي بولينوميال اللي عندي فيها هي ان على بويسانس الفا بلس موان 1 على بويسانس ان. هي باش غنبدا غنكتب ان على بويسانس الفا بلس موان 1 على بويسانس ان اللي ايكيفالونت لاكبر حد اللي هو ان على بويسانس الفا. هنا اللي ما بانش ليه او اللي كانت غادي تلفوا هذا موان 1 على بويسانس ان يصايب دو كا يدير لا ديستانكسيون دي كا lorsque n est pair et lorsque n est impair. lorsque n est pair ملي كيكون n زوجي ناقص 1 أس n كيساوي 1 وملي كيكون n فردي ناقص 1 أس n كيساوي ناقص 1. دونك انا هنا غنجي غندير لا ديستانكسيون دي كا وغنكتب lorsque n est pair هاد n على بويسانس الفا بلس موان 1 على بويسانس n غتكون كتساوي n على بويسانس الفا بلس 1. n على بويسانس الفا بلس 1 ايكيفالونت ديما ل n على بويسانس الفا. وملي كيكون عاود n امبير غيكون هذاك لو تيرم كيساوي لي n على بويسانس الفا موان 1 و n على بويسانس الفا موان 1 حتى هي سي ان بولينوم اكبر حد ديالو هو n على بويسانس الفا. دونك في لي دو كا n على بويسانس الفا بلس موان 1 على بويسانس n غادي تكون ايكيفالونت ل n على بويسانس الفا. صافي ومن بعد نبقى بحال اللي كندير التاطير لهاد يو ان غندخل عليهم لا غاسين وندير المقلوب ونضرب في موان 1 على بويسانس n غتعطيني موان 1 على بويسانس n sur racine de n à la puissance alpha plus moins 1 à la puissance n elle est équivalente le moins 1 à la puissance n sur racine de n à la puissance alpha. من بعد طلبوا مني نبين ان هاد لا série de termes général un est absolument convergente si et seulement si alpha est supérieur strictement à 2. هنايا ديجا بينت ان UN elle est équivalente le moins 1 à la puissance n sur racine de n à la puissance alpha. Donc هنا puisque عطاوني la convergence absolue ça veut dire راه غادي خصني ندوز par la valeur absolue. puisque هنا عندي UN كتكافئ او لا elle est équivalente le moins 1 à la puissance n sur racine de n à la puissance alpha je passe la valeur absolue وغتولي عندي la valeur absolue de UN elle est équivalente la valeur absolue ديال moins 1 à la puissance n sur racine de n à la puissance alpha. La valeur absolue ديال moins 1 à la puissance n sur racine de n à la puissance alpha راه هي 1 sur racine de n à la puissance alpha. لحقاش هذا اللي في المقام راه ديما موجب الجذر راه ديما كيكون عندي موجب ناقص 1 أس n بنفس الطريقه اللي ما غاديش تبان ليه يدير لا ديستانكسيون دي كا. ملي كيكون n زوجي ناقص 1 أس n راه ديما هي 1 القيمه المطلقه ديال 1 راه هي 1. ومنين كيكون n فردي ناقص 1 أس n هي ناقص 1 القيمة المطلقة ديال ناقص 1 حتى هي راه هي 1. دونك لا فالور ابسولو ديال UN elle est équivalente ل 1 sur racine de n à la puissance alpha. Donc ça veut dire quoi? La série de termes général UN est absolument convergente. معنيتها la série de termes général valeur absolue de UN est convergente. هذه هي la définition. هاد absolument كتولي لي قيمة مطلقة. من بعد ça veut dire quoi que la série de termes général valeur absolue de UN est convergente. Ça veut dire نقدر نطبق le critère d'équivalence إلا كانت هاد la série est convergente donc هاد la série حتى هي غادي تكون convergente. Donc la série de termes général 1 sur racine de n à la puissance alpha حتى هي elle est convergente d'après le critère d'équivalence. Racine de n à la puissance alpha راه هو n à la puissance alpha sur 2 لحقاش الجذر هو à la puissance 1 sur 2. هادي c'est une série de Riemann. وقتاش elle est convergente إلا كان الأس supérieur strictement à 1. الأس هنا عندي هو alpha sur 2 alpha sur 2 est supérieur strictement à 1 donc alpha est supérieur strictement à 2. من بعد عطاوني هاد لا كيسيون ديال ديفلوبمون ليميتي بور الفا ايغال ا 1 كيسكو لنا هنايا غنمشي لالفا ونعوضها بالواحد غتعطيني او ان هي موان 1 على بويسانس ان سور راسين دو ان بلس موان 1 على بويسانس ان. طلبوا مني نبين ان الديفلوبمون ليميتي ديال او ان او فوازيناج دو بلس لانفيني هو او ان ايغال هاد الشيء هذا. الوغ هنا اول حاجه غندير المقام في وسط الجذر غادي نعمل بهذيك الان غتعطيني هي موان 1 على بويسانس ان سور راسين دو ان فاكتور دو 1 plus moins 1 à la puissance n sur n. ونفكك هاد لو برودوي غنكتبو هو moins 1 à la puissance n sur racine de n fois 1 sur racine de 1 plus moins 1 à la puissance n sur n. وغنجي لهاد لو تيرم كله اللي زايد على الواحد ونبوزيه هو الاكس. علاش؟ لحقاش lorsque n tend vers plus l'infini
x راه طونفيغ زيرو. من بعد نشوف غير هاد لو تيرم هذا بوحديتو، هاد لو تيرم غيتكتب لي على شكل واحد على جذر واحد زائد x افيك x طونفيغ زيرو، ونحسب لو ديفلوبمون ليميتي ا لوردر 1. هنايا علاش انا بان ليا نختار لوردر 1؟ لحق شنو عطاوني نبين لوردر هو هذا اللي كيكون في بوتيتو، عطاوني نبين بوتيتو دو 1 sur n à la puissance 3 sur 2. هاد 3 sur 2 هادي هي واحد ونص ما وصلش ل 2. دونك فورسيمون انا بويسك في الديفلوبمون ليميتي عندي غير الاعداد اللي هما كي ابارتيان ا ان، دونك لوردر يا اما غنختار واحد يا اما جوج يا اما ثلاثه يا اما 4 اكسيتيرا. انا هنا غنختار الواحد علاش؟ لحقاش لوردر اللي عاطينه ليا مازال ما وصل ل 2. دونك غنختار الواحد، ومنين غنضرب في هاد موان 1 على بويسونس ان سور غاسين دو ان، ها هي الغاسين الواحد مع هاد الغاسين غادي تولي ليا هي 3 سور 2، لحقاش واحد زائد واحد على جوج هي 3 على جوج. انا هنا غادي ندير ديفلوبمون ليميتي في لوردر 1 ديال غاسين دو 1 بلس اكس. عندي في الطابلو ديفلوبمون ليميتي ديال 1 بلس اكس على بويسونس الفا في لوردر 1 هي 1 بلس الفا فوا اكس بلس بوتيتو دو اكس. غنجي الالفا نعوضها بواحد على جوج لحقاش انا هنا عندي غاسين. دونك غاسين دو 1 بلس اكس هي 1 بلس 1 sur 2 fois x plus petit taux de x. Après غنعوض دونك 1 sur racine de 1 plus x هي 1 sur 1 plus 1 sur 2 plus petit taux de x. alors هذه مكتوبه لي على شكل 1 sur 1 plus u avec u هي هاد الشيء هي 1 sur 2 fois x plus petit taux de x. دونك هذه عندي الديفلوبمون ليميتي ديالها حتى هي في لوردر 1 في الطابلو 1 sur 1 plus u هي 1 moins u. دونك غادي تعطيني الديفلوبمون ليميتي ديال 1 sur 1 plus 1 sur 2 fois x هي 1 moins u اللي هي 1 sur 2 fois x. alors دابا غيبقى ليا غير نغومبلاسي فين ما كانت عندي الاكس غنردها موان 1 على بويسونس n sur n. دونك هاد 1 sur racine de 1 plus موان 1 على بويسونس n sur n هادي كنت سميتها x، دابا غنردها موان 1 على بويسونس n sur n غتعطيني هي 1 moins 1 sur 2 fois moins 1 à la puissance n sur n plus petit taux ديال moins 1 à la puissance n sur n. دابا شنو درت انا هنا؟ يلاه درت الديفلوبمون ليميتي ديال هاد لو تيرم. باش ندير الديفلوبمون ليميتي ديال او ان خصني كلشي نضربو في موان 1 على بويسونس ان سور راسين دو ان، هي اللي غندير هنا. دونك او ان هي موان 1 على بويسونس ان سور راسين دو ان مضروبه في الديفلوبمون ليميتي ديال هاد لا بارتي اللي لقيتها. من بعد غنشر هي موان 1 على بويسونس ان سور راسين دو ان موان moins 1 à la puissance n fois moins 1 à la puissance n هي moins 1 à la puissance 2n، و moins 1 à la puissance 2n راه هي 1 لحقاش 2n هو عدد اللي هو زوجي وناقص 1 أس أي عدد زوجي هو 1. هنا غتبقى لي 2 فوا n فوا racine de n. هذيك n فوا racine de n هي n فوا n à la puissance 1 sur 2 هي n à la puissance 1 plus 1 sur 2. 1 plus 1 sur 2 راه هي 3 sur 2 دونك هي n à la puissance 3 sur 2 et je remplace. دونك غيعطيني الديفلوبمون ليميتي ديال u n هو اكزاكتومون هادشي اللي طالبين مني. الوغ هنايا اللي كانت غادي تلفو هذيك موان 1 على بويسونس ان راه يقدر يدير لا ديستانكسيون دي كا ويخدم في دو كا، يعني يقدر يكتب لوغسكو ان اي بير موان 1 على بويسونس ان هي واحد اي لوغسكو ان اي ان بير موان 1 على بويسونس ان هي ناقص واحد. دونك انا عوض ما غادي نخدم ب ان ديريكتومون هي موان 1 على بويسونس ان سور راسين دو ان بلس موان 1 على بويسونس ان غندير جوج نتاع لي كا. الا كان ان بير هاد ناقص واحد اس ان غنعوضها بواحد، والا كان ان بير هاد ناقص واحد اس ان غنعوضها بناقص واحد. غادي تولي لي هكا ساهل انني نحسب الديفلوبمون ليميتي ديالها. il suffit نكتب اكس هو واحد على ان لحقاش ديما الديفلوبمون ليميتي كيكون او فوازيناج دو زيرو، يعني لا عطاوني ندير الديفلوبمون ليميتي او فوازيناج دو لانفيني ديما كنرجعها للزيرو كندير ان شونجمون دو فاريابل. الا كان ان طون فيغ لانفيني دونك اكس الا حطيته هو واحد على ان غيولي طون فيغ زيرو. مثلا عطاوني ان طون فيغ واحد العدد اللي هو باغ اكزومبل 3 ضروري نرجع للزيرو. دونك غنبوزي ان شونجمون دو فاريابل ونكتب الاكس ايغال ا ان موان 3 لحقاش لوغسكو ان طون فيغ 3 x اللي هو n موان 3 طون فيغ زيرو. دونك ديما كنرجع للزيرو باش ندير لو ديفلوبمون ليميتي. الوغ هنايا بويسك n طون فيغ لانفيني غنجي نبوزي x هو واحد على n كوم سا نقدر ندير لو ديفلوبمون ليميتي. دونك هنايا يسوفي نكتب x هو واحد على n ونعوض وغيخرج ليا ديريكتومون لو ديفلوبمون ليميتي ديال u n. بنفس الطريقه الا كان n امبير حتى هو غنبوزي فيه x هو واحد على n اي جو ترافاي بلو ديفلوبمون ليميتي بالطريقه العاديه.
Alors, من بعد طلبوا مني la nature de la série de termes général moins 1 à la puissance n sur n à la puissance n sur 2. هنا ديما نشوف عندي في le terme général moins 1 à la puissance n نفكر نستعمل le critère spécial des séries alternées. Donc غنكتبو هو moins 1 à la puissance n fois 1 sur racine de n ونبوزي vn هو هادشي اللي مضروب في moins 1 à la puissance n. Limite de vn راه ديجا كتساوي 0. Est-ce que Vn est décroissante? Il suffit de dire غير Vn plus 1 هو 1 على جذر n plus 1 ونأطر n plus 1 راهو كبر من n وندخل لا غاسين de n plus 1 غيبقى حتى هو كبر من غاسين de n et je dois justifier pourquoi parce que la fonction racine elle est toujours croissante. Après ندير المقلوب غادي تعطيني Vn plus 1 est inférieur à Vn donc Vn est décroissante. Alors d'après le critère spécial des séries alternées la série de termes général moins 1 à la puissance n sur racine de n est convergente. La question suivante طلبوا مني نحدد la nature de la série de termes général 1 sur n à la puissance 3 sur 2. هذه راه باينه c'est une série de Riemann alpha égale 3 sur 2 supérieur strictement à 1 alors la série est convergente. من بعد طلبوا مني déduire la nature de la série de termes général un. déjà بينت ان الديفلوبمون ليميتي د un هو هذا دونك هذا راه بينت انه convergent. ثاني حتى هو بينت انه convergent. ثالث petit taux ديال 1 sur n à la puissance 3 sur 2 راهو حتى هو convergent. علاش؟ لحقاش petit taux c'est une suite qui est négligeable devant 1 sur n à la puissance 3 sur 2 ou 1 sur n à la puissance 3 sur 2 la série de termes général ديالها c'est une série de Riemann qui est convergente لحقاش alpha égale 3 sur 2 supérieur à 1 donc هذه la justification ديالها نقدر نكتبها بحال هكا. انا غنبوزي Vn هي petit taux ديال 1 sur n à la puissance 3 sur 2. اشنا هي U égale petit taux de V هي الليميت ديال U على V كتساوي 0 دونك هذه هي لا ديفينيسيون غنكتبها هي الليميت ديال V مقسومه على 1 على n على puissance 3 sur 2 égale 0 ونطبق لو كريتير دو نيغليجونس puisque هاد لا سيري اللي في المقام elle est convergente لحقاش c'est une série de Riemann alpha égale 3 sur 2 supérieur à 1 alors la série ديال هاد لو terme général اللي في البسط حتى هو غيكون convergent يعني petit taux ديال 1 la série de termes général petit taux ديال 1 sur n à la puissance 3 sur 2 est aussi convergente donc la série de termes général un غادي تكون convergente. من بعد طلبوا مني étudier la convergence de la série de termes général moins 1 à la puissance n sur racine de n au carré plus moins 1 à la puissance n. هنايا عندي le terme général فيه moins 1 à la puissance n donc نفكر نستعمل le critère spécial des séries alternées. غنكتبو هو moins 1 à la puissance n مضروب في 1 على جذر n au carré plus 1 وغنبوزي Vn هو هذاك الشيء اللي مضروب في moins 1 à la puissance n. الليميت ديال Vn lorsque n tend vers plus l'infini هو 0 باش نبين ان Vn décroissante راه نقدر ندير la distinction des cas lorsque n est pair هاد ناقص 1 أس n نردها هي 1 et lorsque n est impair هاد ناقص 1 أس n نردها هي ناقص 1 صافي غادي نحسب Vn plus 1 pour n est pair Vn plus 1 هي فين ما كانت عندي ال n غنردها n plus 1 لحقاش هنا راه Vn plus 1 ماشي هي 1 على جذر n au carré plus 2 سي فو هي 1 على جذر هاد ال n غتولي كلها هي n plus 1 دونك n plus 1 le tout au carré plus 1 من بعد غندير غير التأطير n زائد 1 كبر من n دونك n زائد 1 لو تو او كاري غيكون كبر من n او كاري لحقاش لا فونكسيون x او كاري اي كرواسونت نزيد الواحد ندخل لا غاسين وندير المقلوب غتعطيني Vn اي ديكرواسونت. بنفس الطريقه نقدر نبين ان Vn اي ديكرواسونت لوغسكو n اي امبير. Alors le dernier exercice concerne les intégrales généralisées. عطاوني هنا ثلاثه نتاع لي انتغرال وطلبوا مني نبين لا كونفرجنس ديالهم. دونك الانتغرال A و B طلبوا مني نحسبهم والانتغرال C طلبوا مني نبين غير لا ناتور ديالو. الوغ هنا باش نحسب A و B ضروري كيخصني نستعمل لا ميثود دو ديفينيسيون. Alors pour calculer A la méthode de définition ديما كنشوف شنو هي لا بورن اللي خارجه في لي زانتيغرال. الوغ هنايا عندي البورن اللي خارجه الزيرو راه الا عوضت في لا فونكسيون غتعطيني هي زيرو والبلس لانفيني موان لانفيني راهم ديما خارجين. دونك لا فونكسيون qui associe x à x exponentielle moins x sur 2 elle est définie sur 0 plus l'infini. في la méthode de définition كناخذ واحد لو بوين كي appartient هذاك الانترفال اللي عندي اللي هو 0 plus l'infini وكنمشي كنحسب الانتغرال ما بين الزيرو خليته لحقاش داخل وهذاك بلس لانفيني اللي خارج كنردو هو تي. كنحسب الانتغرال ما بين 0 و تي ديال x exponentielle moins x sur 2. غنستعمل intégration par partie en utilisant la technique Alpes. هنا عندي u هنا v prime
او حطيت فيه الاكس والفي بريم حطيت فيه اكسبونونسيال موان اكس سور 2. علاش؟ لحقاش انا هنا عندي اون فونكسيون بولينوميال وهنا عندي اون فونكسيون اكسبونونسيال. اللي سابق في البيس هو بولينوم، ها هو بي وهذا او هو الاكسبونونسيال. دونك اللي سابق هو بي هو البولينوم. الوغ غنجي هنايا نحط او هو اكس اللي هو البولينوم و في بريم هو اكسبونونسيال موان اكس سور 2. دونك او بريم لا ديريفي ديال الاكس هي واحد. La fonction primitive ديال exponentielle moins x sur 2 هي exponentielle moins x sur 2 sur moins 1 sur 2 اللي هي moins 2 fois exponentielle moins x sur 2. علاش؟ لحقاش la fonction primitive ديال exponentielle ax هي exponentielle ax مقسومة على a. أنا في هذه الحالة عندي a هي moins 1 sur 2. دونك هنا غيبقى لي غير نحسب الانتغرال. L'intégrale entre 0 et t de x exponentielle moins x sur 2 هو u fois v ناقص l'intégrale ديال u prime fois v. Donc هي moins 2 fois x fois exponentielle moins x sur 2 moins l'intégrale ديال هادي في هادي. الموان مع هاد الموان c'est plus 2 fois l'intégrale ديال exponentielle moins x sur 2. والانتغرال ديال exponentielle moins x sur 2 راه هو moins 2 fois exponentielle moins x sur 2. moins 2 مع هاد 2 هي moins 4 exponentielle moins x sur 2 entre 0 et t. دونك غنعوض في لي بورن. في الاول غنعوض بالتي وندير entre parenthèse ناقص ونعوض عاوتاني الاكس بالزيرو et je fais les calculs. دونك غيعطيني هذاك الانتغرال كيساوي moins 2 fois t fois exponentielle moins t sur 2 moins 4 fois exponentielle moins t sur 2 plus 4. Donc l'intégrale a شنو غيكون هو exactement la limite lorsque t tend vers plus l'infini ديال هاد الانتغرال اللي عاد دابا حسبت. lorsque t tend vers plus l'infini la limite ديال هاد ليليمون هذا راه هو 0 ديال ليليمون الثاني هو 0. دونك غتبقى ليا هي 4. علاش؟ لحقاش كنعرف ان لا ليميت ديال x على بويسونس الفا فوا اكسبونونسيال x في موان لانفيني راه ديما كتساوي 0. دونك lorsque t tend vers plus l'infini moins t tend vers moins l'infini. دونك هادي ايغال ا 4. الا لقيت الانتغرال كيساوي عدد الوغ الانتغرال اي كونفيرجون. الا لقيتو كيساوي بلس لانفيني ولا موان لانفيني الوغ الانتغرال اي ديفيرجون. دونك هنا ملي كيطلبوا مني الكالكول ضروري ندير لا ميثود دو ديفينيسيون. supposons تطلب مني غير étudier la convergence ديال هاد الانتغرال نقدر ما نستعملش الكالكول ونستعمل لي كريتير دو كونفيرجونس. باغ اكزومبل هنا اون جينيرال ملي كنشوف لا فونكسيون عندي فيها اكسبونونسيال شي حاجه كي طون فير موان لانفيني كنفكر نستعمل لو كريتير دو ريمان وكناخذ هذيك لا فونكسيون اللي عندي وكنضربها في x على بويسونس الفا افيك الفا سوبيريور ا 1 لحقاش كنكون عارفه ان لا ليميت ديال x على بويسونس الفا فوا اكسبونونسيال x موان لانفيني راه ديما كتساوي 0. دونك كنت طلبوا مني غير étudier la convergence بلا ما ندير لي كالكول نقدر نستعمل ديريكتومون لو كريتير دو كونفيرجونس. نحط ان الفا ايغال ا 2 نقدر نختارها كتساوي اي عدد لا ليميت ايغال ا 0. دونك دابري لو كريتير دو ريمان الفا ايغال ا 2 supérieur à 1 دونك l'intégral est convergente. mais puisque هنايا طالبين مني الكالكول je suis obligé de passer par la méthode de définition. Après, طلبوا مني نحسب هاد l'intégral b en utilisant un changement de variable. Donc هنا il suffit de poser t égale racine de x. Donc x هو t au carré. Après غنمشي نجبد dx بدلاله dt. المشتقة ديال x هي واحد par rapport à la variable x لحقاش درت لا dérivée par rapport à x. Donc واحد fois dx اللي هي dx. المشتقة ديال t au carré هي 2 fois t مي المشتقه هنا درتها بارابور على لا فاريابل t. دونك غنكتب 2 fois t fois dt يعني تعطيني dx ايغال 2 fois t fois dt. من بعد كنبدل لي بورن. lorsque x ايغال 0 t شحال غتولي هي 0. lorsque x tend vers plus l'infini t حتى هي راه طون فيغ بلس لانفيني ونبدل هاد الانتغرال فين ما كانت عندي الاكس كنردها التي ولي بورن كنبدلهم. كان زيرو بقات زيرو هنا كانت بلس لانفيني بقات هي بلس لانفيني. الاكس ولا هو تي او كاري الغاسين دو اكس ولا هو تي دي اكس هي 2 فوا تي فوا دي تي. نختزل بهاد التي نخرج لا كونستانت 2 دونك هي 2 فوا لانتغرال اونتر 0 اي بلس لانفيني دو 1 سور تي او كاري بلس 1 دي تي. الوغ باش نحسب هاد الانتغرال هذا il suffit نحسب l'intégrale entre 0 et plus l'infini de 1 sur t au carré plus 1 dt. هنايا فين هي لا بورن اللي خارجه الزيرو لا عوضت في لا فونكسيون راه داخل دونك خارج ليا plus l'infini. alors غنكتب par définition l'intégrale entre 0 et plus l'infini de 1 sur t au carré plus 1 dt هو لا ليميت ديال l'intégrale entre 0 وهذاك plus l'infini اللي خارج غنردو هو a ديال 1 sur t au carré plus 1 dt. وكنحسب لا ليميت lorsque a tend vers هذيك البورن اللي خارجه اللي هي plus l'infini. لا فونكسيون بريميتيف ديال 1 على t au carré plus 1 هي arc tangente t. دونك هي arc tangente a ناقص arc tangente
تونجونت زيرو. ارك تونجونت زيرو راه هي زيرو، دونك غيبقى لي هاد الانتغرال كيساوي ارك تونجونت ا. الا بغيت ما بين زيرو بلس لانفيني غنحسب لا ليميت ديال ارك تونجونت ا لورسكو ا تونفير بلس لانفيني. دونك لا ليميت ديال ارك تونجونت لورسكو ا تونفير بلس لانفيني راه معروفه هي بي سور 2. دونك يسوفي نجي لهنايا ونعوض هاد الانتغرال بي سور 2 باش نجبد لا فالور ديال الانتغرال بي. دونك بي كيساوي ليا 2 فوا بي سور 2 نختزل ب 2 بي ايغال ا بي. Et pour la dernière intégrale, طلبوا مني نحدد la nature de l'intégrale entre 0 et 1 de racine de x sur ln de 1 plus x dx. Alors هنا ما عاطينش ليا الكالكول، ما طالبينش مني نحسب لا فالور ديال هاد الانتغرال، طالبين مني جوست لا كونفيرجونس ديال هاد الانتغرال. دونك الا كانت لا فونكسيون سهله وبان ليا الكالكول راه نقدر نحسب. الا لقيتو كيساوي عدد الوغ الي كونفيرجونت، الا لقيتو كيساوي بلس لانفيني ولا موان لانفيني الوغ الي ديفيرجون. سينون نقدر نستعمل غير شي كريتير من لي كريتير دو كونفيرجونس pour montrer la nature de l'intégrale. alors هنا اول حاجه كندير كنشوف فينا هي لا بورن اللي خارجه. هنايا الا عوضت بالواحد هنا غتعطيني واحد الين دو واحد زائد واحد هي واحد على الين جوج. واحد على الين جوج راها الي ديفيني. باغ كونطخ الا عوضت بالزيرو يعطيني في المقام الين دو واحد، والين دو واحد هو زيرو، ما يمكنش يكون عندي في المقام زيرو. الوغ هنايا لا بورن اللي خارجه هي زيرو، الواحد راه داخل. دونك هنايا كنعرف ان ln de 1 plus x راه il est toujours équivalent ل x في الزيرو، لحقاش هادي سي اون ليميت اوزويال كنستعملوها بزاف. لا ليميت ديال ln de 1 plus x على x في الزيرو هي واحد، يعني ln de 1 plus x راه ديما équivalent ل x في الزيرو. صافي غندير بحال اللي كنأطر هاد لا فونكسيون، غندير المقلوب ونضرب في غاسين دو x. غاسين دو x على x راه هو واحد على غاسين دو x. الوغ هاد الانتغرال هذا c'est une intégrale de Riemann entre 0 et 1 elle est convergente. لحقاش alpha égale 1 sur 2 inférieur strict à 1. donc d'après le critère d'équivalence هاد الانتغرال حتى هو غادي يكون convergent.